make me. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي الكرام، إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش نسجلوا في لانابيك بطريقة سهلة. ما عليكم غير تتبعوني إن شاء الله خطوة بخطوة وغادي تسجلوا بلانابيك بلا ما تحتاجوا لا تمشيو عند شي واحد مول المكتبة ولا تمشيو شي سيبير ولا شي حاجة. هذاك الشيء راه واضح وباين. المهم أول حاجة غادي نمشيو لجوجل غنكتبوا انابيك، غندخلوا لانابيك. في السيرش ديال انابيك ما غاديش نمشيو هذه اللي فيها m.anapec، غنمشيو للثانيه anapec.org ديريكت، حيت الام هذه ديال التليفون. المهم ندخلوا لهذا اللين هذا وغادي نخلي لكم اللين في الديسكريبسيون باش تمشيو له ديريكت بلا ما تقلبوا عليه في جوجل. فوالا غادي ندخلوا لهنايا اللين. اول حاجه غادي نديروا ملي غادي ندخلوا غادي نمشيو هذه اللي بالخضر كريي فوتر اسباس كونديدا. غندخلو هنايا سمحوا لي شويه كونيكسيون عندي ضعيفه ولكن ماشي مشكل. المهم هذا هنا بلاصه ديال التسجيل، غادي ندخلو جميع المعلومات ديالنا. اول حاجه غتجبدوا لاكارت ديالكم، غديروا هنايا النيميرو ديال لاكارت سين. هنا بالنسبه للناس اللي عندهم جنسيه مغربيه كيديروا لاكارت سين، بالنسبه للناس اللي مقيمين هنا في المغرب كيديروا كارت سيجور. المهم لاكارت سين مثلا غادي نديرو واش تقبل ولا لا، نديرو جي 000000. نعاودو هنايا جي 000000. هنا كنديرو المود باس. قالوا لي هنايا سين ديجا. المهم نديرو هادي ديجا مكريين به، نديرو واحد، نزيدو هنايا نديرو شي. كديرو نتوما النيميرو ديالكم لهذا، شوفو تا هذا. الوغ بلاتي نديرو حاجة نديرو جينيال هاكا شي. فوالا هنايا كديروا المود باس. المود باس انايا من الاحسن ومن المستحسن انكم ديروا نفس النمره ديال لاكارت ديالكم ناسيونال. شي فوالا هنايا لو نون غادي ديروا الكنيه ديالكم ولا الاسم العائلي ديالكم. مثلا انا عندي قناه ديال اجي تشوف، نديرو اجي تشوف. هنايا لو برينون نديرو نوفل. هنايا تختار واش هنايا ماسكيلان فيمينا، المهم ماسكيلان. هنايا ذكر او انثى. هنايا لا سيتياسيون فاميليال، واش ذكر واش مزوج خاطب، المهم سيليباتير. هنا نديرو اعزب. هنا لا دات دو نيسونس. لا دات دو نيسونس اول حاجه غتبقى تبدا فيها بدا بالعام، العام في الزايد. العام في الزايد مثلا نديرو 1900، نديرو 1992. هنايا غادي ديرو الشهر في الزايدين، مثلا نديرو اوت. هنايا النهار اللي زايدين فيه ديرو 5 ولا ديرو ديك، المهم على حساب داكشي اللي عندكم. لادريس غادي ديرو لادريس اللي عندكم في لاكارت. فوالا غادي نجيو هنايا، ولكن هاد لادريس هذا المهم ديرو لادريس اللي في لاكارت. مثلا غادي ندير انايا بوخالف طنجة. هنايا غادي تجي دير المدينه. هاد المدينه هادي اللي غادي دير هنايا هي البلاصه اللي غادي تمشي تفاليدي فيها الدوسي ديالك، حيت من بعد هاد التسجيل هذا كدي هذاك كدي هذوك الدبلوم ديالك، كدي لاكارت ديالك باش كتفاليدي هادشي اللي كتبتي هنايا. دونك هنايا انا مثلا غادي ندير طونجي، راه طونجي هي اللي غادي تمشي نفاليدي فيها. ركزوا على هاد القضيه هادي، البلاصه اللي درتي هنايا هي البلاصه اللي غتمشي
اللي غادي تمشي تفاليدي فيها. يعني الا كنتي مثلا نتايا عندك فلاكارت مثلا انك ساكن في كازا ودرتي هنايا الرباط، راه غادي تمشي للرباط تفاليدي فيها. شوازي فوتر اجونس. بلاتي هنايا غادي نديرو طونجي اصيله. شوازي فوتر كومين. الوغ هنا غادي تجيو نديرو ايميل، نديرو مثلا gmail.com. غنعاودو نفس الايميل ها هويا. هنا كديرو النيميرو ديال لاكارت ديال النيميرو ديال التليفون ديالكم. مثلا نديرو 0603 هنايا راه النيميرو التليفون ضروري خاصك دير النيميرو التليفون ديالك صحيح، حيت هو اللي كيصيفطوا لك فيه الميساجات، هو اللي كيعيطوا لك فيه، هو اللي كيتواصلوا معاك فيه. ما فهمتش انا علاش ما عطانيش الاجونس ندير اتاشمون داكشي. المهم في الاخر غادي نشوف. الا كانت عندكم النمره الثانيه ديروها، كان عندكم النمره ديال الفيكس ديروها هنايا كتجي كدير واش حتى هي خدام ولا ما خدامش. مثلا انا ما خدامش غادي ندير 100 امبلوا. هنايا وقتاش وانت ما خدمتيش، شحال وانت هي الشوماج. مثلا غادي نبداو من نديرو من 2017 وانايا الشوماج من 10 2017. هنايا فين باغي تخدم، واش باغي تخدم بلاصه فين ساكن فيها، ولا في الجهه بلاصه اللي ساكن فيها لوكال، ولا في الجهه ريجيونال، ولا تخدم غير في المغرب ناسيونال، ولا انترناسيونال يعني تخدم في العالم كامل. المهم اللي ما عنده تقدر ديرهم كاملين. ولا ما كنتيش باغي تبعد من داركم ما ديرش ناسيونال و انترناسيونال، دير غير لوكال ولا ريجيونال. كتعمر انت ديك الساعه اللي بغيتي. بغيتي تعمرهم كاملين عمرهم كاملين. بالنسبه لبنادم ما سيليباتير وكذا وعنده باغي يخرج وكذا ما عندوش مشكل في دارهم، ما يقدر يعمرهم كاملين. هنايا واش اونديكاب ولا لا، يعني واش دير نو. غادي تزيد تهبط هنايا بالنسبه للفورماسيون. هنايا الفورماسيون المهم باش نفهمكم واحد القضيه. هنايا كتدخل النيفو ديال القرايه ديالك والدبلوم اللي عندك والمسائل اللي عندك. هنايا تقدر ما تعرفش تدخل هذاك الشيء ديالك، تقدر تلقاه بزاف ديال الاختيارات وما تلقاش هذاك الشيء اللي عندك نتايا. انا غادي نقول لك دخل غير الحوايج اللي قراب لداك الشيء. ملي كتمشي نتايا تفاليدي راه هو كيصحح لك داك الشيء. هذاك السيد اللي في لانابيك ملي كتعطيه الدبلوم ديالك ولا كارت سين ديالك وكتدخل البروفيل ديالك باش يشوف هذاك الشيء اللي قيدتي واش صحيح ولا لا. الا ما لقاش صحيح راه هو كيدير لك واحد الموديفيكاسيون كيقاد لك داك الشيء. يعني هنايا ماشي مشكل انكم تغلطوا. المهم تيب دو ديبلوم كاين صحاب باك بليس 2، صحاب كاليفيكاسيون الناس ديال الكاتريام اللي عندهم كاليفيكاسيون، كاين باكالوريا، كاين كلشي هنايا سون ديبلوم. الناس اللي ما عندهمش ديبلوم كاين تكنيسيان سبيسياليزي، تكنيسيان سيبيريور. مثلا نديرو تكنيسيان غادي يقولوا لك الدبلوم اللي عندك في التكنيسيان. انا دبلوم قريتي مثلا غادي نديرو نقلبو هنايا على شي دومين طق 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 مينتونونس ديكيب، مينتونونس ميكانيك اي ديكيبمون. نديرو مثلا مينتونونس ميكانيك. نديرو مينتونونس ميكانيك على حسب كل واحد شنو عنده. انا قلت لكم هنا لما لقيتوش داكشي اللي عندكم ديروا شي حاجه قريبه، والسيد اللي في لانابيك ما تشوج فاليدي ولا السيد اللي في لانابيك راه هما غادي يصححوا لكم داكشي. الوغ نديرو هادي هنايا اوبسيون فابريكاسيون ميكانيك. دابا ملي كدير مثلا دير مينتونس ميكانيك كتجي اوبسيون كتلقى بزاف، كتلقى فابريكاسيون ميكانيك هنايا ديال كونفيكسيون، هنايا لي زونجين موتور، هنا راه كاين بزاف ديالها. المهم ديروا فابريكاسيون ميكانيك. هنايا ايطابليسمون اللي قريتها فيها مثلا هنايا غنديرو انيفرسيتي مثلا اكثر ديال الدراري قراو في او اف بي بي تي ياك. غنقلبو على او اف بي بي تي نورمالمون خصها تكون هنايا. فوالا هاهي او اف بي بي تي. هنايا غادي نشوفو هنا ايطابليسمون قريتي فيها، السونتر اللي قريتي فيه كتقلب على البلاصه. مثلا حنا درنا طونجي نقلبو على شي سونتر في طونجي.
ماشي مشكل الا درتي طونجي تقرب على السونتر في طونجي، راه تقدر دير السونتر اللي قريتي فيه ماشي مشكل. كدير المعلومات ديالك، مثلا نديرو هادي، غنجيو هنايا النهار ولا العام اللي خديتي فيه الدبلوم. كتشوف العام اللي خديتي فيه الدبلوم، راه هادشي كامل كيكون مقيد في الدبلوم. عاوتاني هاد المعلومات هادو مثلا في 2015 الا كدير دي كومونتير زعما كاين واش كتعرف شي حاجه هكذا ديك على الدبلوم ديالك فين، ولا تقدر تقول فين دوزت ستاج ولا اللعيبه. المهم هنا غادي نجيو ليكسبيريونس هنايا الناس اللي فايتين خدامين، الناس اللي ما عمرهم ما يخدموا بلا ما يعمروا هادي. الناس اللي فايتين خدامين غادي دير دوبي ديال الخدمه، وقتاش خدمتي. مثلا غادي نديرو مثلا انت خدمتي وقتاش، خدمتي في 2012، بلاتي ما نديروش 2012 بزاف، نديرو المهم كديرو وقتاش خدمتي. حنا دابا هادشي راه كنديرو غير اعتباطيا وصافي. نديرو 2013، نديرو مثلا سبتمبر. انا خدمت مثلا 2013 الفان وقت ساليت، مثلا ساليت اسيدي في 2014، ساليت الخدمه في اوت 22. الا كنتي باقي خدام في هاد الشركه هادي ما كتعمرش دات دو فان، كتكليكي على هادي كتكوشي هاد اللعبه سيليكس هاد، كتكوشي هاد المربع هذا سي ليكسبيريونس اي اونكور. كليكي ايسي قالك زعما الا كنتي مازال خدام ولا مازال هاد الخدمه غادا اونكور، كدير هادي، كدير غير لا دات دو دوبي، كدير هادي. كدير انتربريز، مثلا غادي نديرو هنايا شي انتربريز ديال داهير سوكاطا، واحد الشركه بطنجة. هنايا بوست مثلا غادي دير اوبيراتور، فوالا. هنايا شنو كنتي كدير، مثلا كنت كندير اسيدي تيتوراج، كنت كندير اسامبلاج، كدير لي كومونتير زعما هذيك الخدمه ديالك شنو كنتي كدير. مثلا نعطيكم غير دير مثلا شنو كنتي كدير بيرساج فوالا. المهم كدير داكشي اللي كنتي كدير، ولا كنتي خدام في الكابلاج كدير اليمونطاتور ولا شنو درتي فوالا. الا كنت عندك شي اكسبيريونس اخرى عاوتاني كتزيدها هنايا. الا كنت خدام في شي شركه واحده اخرى كتزيدها هنايا غادي نجيو هنايا عندك لا لونغ اللي كتعرف، اللغات اللي كتعرف. اللغات اول حاجه العربيه، كلشي كيعرف العربيه، كدير النيفو ولا شحال كتعرف في ديك اللغه ولا النيفو ديال. كتجي مثلا غادي دير هنايا لونغ ماتيرنيل. عاوتاني عندك هنايا الفرونسي مثلا، الناس اللي فرونسي كيعرفوا غير شويه ديال الفرونسي يديروا موين ولا يديروا بون. مثلا يديروا بون لونغلي ما كتفهم فيها غير شويه وصافي، دير هنايا اونغلي. غادي تزيد تهبط هنايا عاوتاني غادي دير ما كتفهمش لونغلي مزيان، دير هنايا نونسيون. بغيتي تزيد شي لغه اخرى مثلا نزيدو الاسبانيه. هذه الا كانت عندك، ما كانتش عندك كدير، الا كانت عندك العربيه والفرنسيه كتعمر غير العربيه والفرنسيه، كانت عندك غير العربيه كدير غير العربيه. مثلا نزيدو الاسبانيه، مثلا كنفهم الاسبانيه عندها شويه موين، دير لها موين فوالا. كتجي عاوتاني هنايا البيروتيك يعني شنو كتعرف في داك الشيء ديال البيروتيك ديال لانفورماتيك. مثلا لي لوجيسيال ودوك، كاين مثلا الوورد، كاين اللي انا كنعرف الوورد، كنعرف الاكسل. مثلا ما كنعرفش هذه ما نديرهاش. باوربوينت تقدر ما نديرهاش هي كنعرفها. هنا كتقدر تزيد مثلا كتعرف فوتوشوب، هذوك لي لوجيسيال ديال ديس اندستريال بحال السوليد ووركس الاوتوكاد. تقدر مثلا تزيد سوليد ووركس الا كان عندك. ها هي طلعت لي هنا هما اللي كيبقاو يطلعوا لك. مثلا تقدر تزيد الاوتوكاد ها هي. الا كنت كتعرف شي لوجيسيال اخر زيدو، ما كنتي كتعرف والو صافي ما ديرهمش. هنا البيرمي، الناس اللي مدوز البيرمي، مثلا عندي بيرمي انايا بي، عندي بي، عندك بي و سي، دير بي تزيد سي دي شحال ما كان عندك. المهم انا عندي بي غادي ندير مثلا غير بي، عندي بي و دي، ندير بي و دي. هنا هادي الا مبغيتوش تعمروها بلا ما تعمروها، المهم باش تبقاوش تبرسطو راسكم نزيدو نهبطو صافي. غادي دير هنايا فاليدي. هنايا قالك اوبلي، هنا علاش ما كتعينش. شتي في الاول طونجي اصيل هاهي عطاتني. المهم هيا غادر هنايا بوخالف فوالا صافي.
نجيو هنايا نديرو فاليدي. الا كاع داكشي ديفو راه كيجيو هما كيديروه لك. الا كاع داكشي ديفو راه كيطلع لك بالحمر. الا درتي فاليدي وما طلعاتش كترجع كتشوف. الا لقيتي شي حاجه بالحمر غتقراها وتعرف شنو الديفو اللي درتي. فاليدي. فوالا حنايا شنو كتبوا لك هنايا pour valider صافي حنايا تسجلنا. قالك pour valider votre inscription vous devez passer à votre agence ANAPEC طنجي afin de passer un entretien. المهم قالك اسيدي كتمشي كتهز الدوسي ديالك وغادي تمشي وغادي تفاليدي في لانابيك. دابا غادي ندخلو الكونت ديالنا فراسكم. ندخلو الكونت ديالنا كنجيو فوق كديرو هنايا راه ديجا دخلنا صافي. ها هي نوفل اجي تشوف لاكوي. المهم حنايا تسجلنا اليوم. هذه هي الطريقه باش كتسجلوا. ان شاء الله المره الجايه غادي نوريكم كيفاش تقلبوا على الخدمه وغادي نوريكم ان شاء الله دي سيت واحد اخرين كيفاش تسجلوا فيهم ونقلبوا على الخدمه. غادي نوريكم كيفاش تصايبوا السي في. ان شاء الله غادي يكونوا دي فيديو عاوتاني كيفاش ندفعوا لي زيمايل في الجيمايل، كيفاش نديروا واحد دوموند ديال دومبلوا ولا واحد طلب عمل في الجيمايل نصيفطوه بار ايميل للناس ديال ريكريتمون. وان شاء الله تستافدوا من هذه القناه هذه. المهم اللي عجبو المحتوى يدير واحد الاشتراك ويفعل الجرس باش ان شاء الله يبقى يوصلوا كل جديد. بالنسبه للناس اللي عجبهم هادشي، اللي ما عجبوش هادشي ما هانيه. المهم اللي عجبو هادشي يدير جيم يدير واحد الاشتراك. ومرحبا بكم. اللي عنده شي سؤال ولا اي سؤال كيما كان يكتبوا لي في الكومونتير وان شاء الله ما يكون على الخير. خواتاتي السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.